السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة جديدة من حلقات مطبخ شيماء وهناء. أنا شيماء. النهاردة بقى هنعمل مع بعض عصير رمان بطريقة جميلة جدا. هنعملهم بطريقتين والطريقتين أخف من بعض وأسهل من بعض. أتمنى يا رب تعجبكم. النهاردة هنبقى مقاديرنا بسيطة جدا. معايا الرمان أنا هنا مفصصاه وحاطة جايبة الرمان وحطيت عليه السكر، حوالي كوبايه سكر كده او اقل على حسب ما انتم ما بتحبوا السكر بتاعكم قد ايه. زي ما انتم شايفين هو بيبقى متفصص بالطريقه دي. طريقه تفصيصه سهله جدا. انا هنا كنت مفصصاه وحبيت اعمله عصير معاكم كده. ومعايا كوبايه ميه او نص كوبايه ميه، انا مش هحط ميه كتير. ومعايا هنا بقى شربات، يا اما بالورد يا اما بالفراوله. انا بحب اعمله بالفراوله بس انا اللي كان موجود عندي دلوقتي بالورد حلو برضو. بنجيب الخلاط وهحط فيه الكميه اللي انا حباها من الرمان، وهحط عليها مقدار السكر طبعا زي ما احنا حاطينه. انا حاطاه فوق الرمان زي ما انتوا حابين. والميه اللي هحطها نسبه بسيطه جدا جدا، مش هحط كتير عشان انا محتاجاه تقيل. متنسوش طبعا ان الرمان ده مفيد جدا لعلاج الضغط والقلب وحلو جدا للتخسيس. بس طبعا مش هنحط عليه سكر لما يكون عاملين دايت وكده. وطبعا ما تنساش برضو ان هو الاطفالنا نعمله لاطفالنا والكبار، بينشط الذاكره حلو جدا جدا، وبيقوي النظر والعظام. وطبعا بيحتوي على معادن وحديد وكالسيوم وفيتامين بطريقه غير طبيعيه. طبعا هنا احنا بعد ما عصرناه هنجيب بقى مصفى ونصفيه كويس جدا وننزل منه، ناخد منه البذور بتاعتها. مع ان انا عايزه اقول لكم ان انتوا لما تاكلوه حب كده البذور بتاعته برضو فيها فايده جميله جدا. يعني الرمان بجميع احواله حلو جدا، بجميع احواله. يعني انا لو قلت لكم الفوائد الموجوده في الرمان هي لا تعد. هنبتدي بقى نصب هنا ونحطه بقى في كوبايه، تحطيه في كاس، تحطيه في اي حاجه انت حباها. دي الطريقه الاولانيه، هي عباره عن ربع كوبايه ميه ورمان وسكر بس، وتفرميه في الخلاط. وبعد ما تفرميه تبتدي بقى تصفيه. هنيجي بقى الطريقه التانية، هحط بقيه الرمان هنا عندنا اللي عليه سكر. كميه السكر طبعا على حسب الرغبه، يعني حسب انت بتحبيه مسكر بتحبيه دلع ممكن تعمليه كده من غير سكر خالص. هبتدي احط بقى الشربات بتاعي عشان يديله الاحمر، اللون الاحمر بتاعه ده بالورد. انا بحب احطه يعني الشربات بتاعي يبقى بالفراوله، بس اللي كان متاح عندي دلوقتي بالورد. على الشربات ده زمان بقى كان بديل البيبسي في الافراح، يعني كان في الافراح وكده عندنا كان اي مناسبه حلوه واي مناسبه جميله، ربي يرجع ايامنا كلها سعيده، كان بيبقى الشربات ده. وهنحطه بقى في الخلاط ونحط عليه شويه ميه بسيط جدا، طبعا حاجه بسيطه جدا. وهفرمه زي ما فرمنا الاولانيين كويس جدا عشان خاطر البذر يطلع منه. نفس المرحله بالظبط، يعني نمشي نفس الخطوات بالظبط. هنحطه في الخلاط ونحط عليه النسبة الكمية اللي احنا عايزينها من الشربات، وبقين المية حاجة بسيطة جدا عشان يبقى تقيل. عايزاه خفيف بتزودي المية والسكر بتاعك وتفرميه وبعدين تعصريه. سهل جدا جدا، مفيش اسهل منه يعني. جميل جدا. انا كمان بعمل القشر بتاعه بعمله، يعني انا باخد القشر، انا بستفاد من الرمان من كل حالته. باخد القشر بتاعه وبحطه في الميكرويف او في الفرن، وبعمله كمان قشر الرمان بيبقى تحفه. هنا خلاص بقى خلصنا الرمان بتاعنا وقدمناه زي ما انتم شايفين كده. اللي على الشمال الساده، واللي على اليمين اللي هو عليه الورد. بصوا الوانهم عامله ازاي، الوانهم حلوه جدا. وعندك ضيوف هتقدميها هيبقى لذيذ جدا. اتمنى يا رب يعجبكم. ولو عجبكم بقى ما تنسوناش في الاشتراك واللايك وتفعيل الجرس عشان يوصلكم كل جديد يا حبايبي. وما تنسوناش بقى بتعليقاتكم الحلوه اللي بتحمسنا وبتدينا حماس كده، وتقولوا لنا انتوا عايزين ايه، وان شاء الله نقدر على اي طلبات انتوا تطلبوها، ولا اي طريقه اي حاجه انتوا عايزينها. مع السلامه.